الضغط المرتفع كان السبب في دخول مريض كلى مزمن للعناية المركزة، لكن قدرنا ننقذ حياته في الوقت المناسب. عمرك تخيلت ان ممكن بسبب ارتفاع ضغط الدم يحصل لك مشكلة دايمة في الكلى؟ ارتفاع ضغط الدم يسبب أذى للأوعية الدموية الصغيرة الموجودة في الكلى، وده بالتالي يؤثر على كفاءة عملها ويسبب لها أمراض كتير، وده اللي حصل مع حالة النهاردة. المريض كان بيعاني من ارتفاع في ضغط الدم، ومع ذلك كان مستمر على التدخين، وده زود المشكلة أكتر لحد ما الأوعية الدموية في الكلى حصل لها تدهور شديد ومبقتش تقدر تتخلص من السموم وارتفاع وظائف الكلى بالنسبة لها. ومن هنا جاء دورنا في طوارئ مستشفى كير هاب المنزلي عشان ننقذ ما يمكن إنقاذه. رحنا لبيت المريض بأقصى سرعة في خلال 25 دقيقة بكل الإجراءات اللازمة لإنقاذ حياته، وبعد ما كشفنا ولقينا إن الكلى فقدت وظيفتها كان لازم نحول البيت لعناية في أسرع وقت، وده اللي تم في خلال 60 دقيقة مع وجود طبيب عناية مقيم كان بيتابع تطور الحالة للمريض على مدار 24 ساعة. وبعد ما حالته الصحية استقرت بدأنا في عمل جلسات غسيل كلوي البيت 3 مرات أسبوعيا، وقدرنا نساعد المريض في يسترد عافيته وصحته من تاني بمتابعة دائمة من طبيب أمراض الكلى من أطباء مستشفى كير هاب المنزلي. لو حد من أسرتك مريض ضغط مرتفع وبيعاني من مشاكل في الكلى، تابع حالته باستمرار، ولو لاحظت عليه أعراض تعب لازم تتواصل مع الطوارئ بشكل سريع. احنا في طوارئ مستشفى كير هاب المنزلي هنكون معاك في أسرع وقت.